السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بالجميع. معكم إسلام طاجن، وإن شاء الله النهاردة معانا درس جديد من كتاب Understanding and Using English Grammar. الكتاب من إبداع بديع أزهر تقديم إسلام طاجن. النهاردة معانا الدرس ال 12 في الفصل الثالث عشر. إحنا في فصل كامل خاص بجمل الوصل. تمام. لو حبيت إنك تتابع السلسلة من أولها عندك إشعار فوق في كل حلقة. درسنا النهاردة تقريبا مشابه للدرس السابق مع اختلاف. الدرس السابق كان بيتكلم عن استخدام الكلمات اللي ذات طبيعة أو التعبيرات المرتبطة بالكمية زي a lot of, some of, several of, let's say a few of، وبعدها تقدر تستخدم whom أو which أو whose، وقلنا دول فقط اللي نقدر نستخدمهم مع expressions of content. درس النهارده تقريبا هو جزء منه مع اختلاف. بدل ما يبقى expression of quantity هتلاقي مكتوب اسم ومعاه كلمة of، يعني مثلا the top of، the best of. فهنا عندي noun وهيجي بعده of وهيجي بعده انك تستخدم اداة وصل في الغالب، وتقريبا مش هيكون لها مخرج الا انك تستخدم كلمة which. ده اللي هنتعلمه النهارده. هو درس بسيط ما فيهوش اي حاجه، هيخلص مننا تقريبا قول 3 دقايق 4 دقايق وقول على الدنيا السلام وجينا كفايه النهارده. جاهزين؟ يلا بسم الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. 13-12 using noun plus of which. شوف كده مع بعض المثال المكتوب. عندنا واحد، قلت لك درس صغير مش هياخد مننا وقت. We have an antique table. عندنا ترابيزة أو طاولة انتيك قديمة من الحاجات الانتيكات الحلوة بتاعت زمان دي. The top of it، أعلاها سطحها يعني the top of it has jade inlay، مرصع بنوع من أنواع الجيد زي الخزف كده أو حاجة زي كده تقريبا. طيب it تعود على مين؟ table. حلو، يبقى نقول the top of غير عاقل ذات، لا قلنا ما تجيبش ذات ابدا. the top of which. شوف كده we have an antique table، النقطة بقت فاصلة. the top of which has، اللي أعلاها jade inlay، مزخرف. inlay يعني مزخرف أو مرصع بيه جيد هذا. طيب قالك an adjective clause may include، ممكن تكون الجملة الوصفية تشمل على زي الدرس اللي فات اللي هو الاكسبريشن اوف كوانتيتي بعد اوفر تجيب بعدها الادجكتيف بروناون. هنا قالك a noun بلس بعد كده يجي of which. فور اكزامبل على سبيل المثال the top of which، الذي كذا أعلاه. This burn carries the meaning of whose، نفس فكرة الذي يملك ملكيته كذا. We have an antique table whose top، اللي أعلاها has jade inlay. طبعا مع اختلاف صيغة الجملة، يعني هنا the top of which has jade inlay، هنا antique table whose top، يبقى هنا the top of which وهنا قال ايه whose top. يعني انت طبعا عارفين ان whose بيجي بعدها اسم تعود ملكيته على الشيء اللي قبله. تمام. انما هنا the top of هتبقى كلها the top of which، هتبقى هي ديت أداة الوصل، والجملة بتاعتها كلها هتبقى الادجكتيف clause جاية توصف النون اللي قبلها اللي هو مين؟ antique table. تمام. This pattern is used in an adjective clause that modifies a thing and occurs primarily in formal written English. بس تقريبا بيتكتب بس a comma is used، ولازم تستخدم الكوما طبعا. خلينا كده نحل لنا مثال او اتنين سريعا شفويا كده. الموضوع بسيط خالص، انت بتشيل البروناون بتحط which وكل عام وانت بألف خير. هنا بيقول لك we toured a 300-year-old house. the exterior of the house، الجزء الخارجي من المنزل. فانت ملاحظ ان عندك كلمة house ومتكرر كلمة house مرة تانية. خلينا كده نعلم. هنا house اهي، وهنا في house، وجاي عندك ادي noun وجاي بعد of، صح؟ لما تيجي تعمل هنا ربط يبقى تقول the exterior of which consists. شوف كده الإجابة we toured احنا تجولنا في the exterior، عمل النقطة ايه اللي انا عملته ده؟ خلاها فاصلة، و the exterior زي ما هي النون اهو، وجت of، شال the house التانية وخلاها which consists of logs semantic with clay. اوكي. they own an original Picasso painting. يا سلام، عندهم يمتلكوا لوحة أصلية لبيكاسو. the value ادي الاسم، of ادي of، وجي بعدها noun اهو اللي هو الاسم التاني اللي بيتكرر اللي هو the painting. هنشيل the painting ونحط بدلها which، يبقى نقول the value of which is more than is، اللي قيمتها أكتر من $1,000,000. ونفس الكلام مع الباقي. I bought a magazine. the title of the magazine يبقى
I bought a magazine the title of which is contemporary architectural styles. حلو قوي. عايز تحل حاجه من اللي بعده، بس انا شايف الجمل طويله بلاش عشان ما نصدعش نفسنا. اتمنى تكون فهمت القاعده. يبقى عندك noun of تجيب بعدها which، وما تنساش النقطه لازم تحولها لفاصله. اشوفكم على خير ودرس جديد، ولسه ما زلنا مع العجائب الخمسه، فات منهم درس وده الدرس الثاني، الدرسين الثلاث دروس اللي جايين. يلا اشوفكم بعدين، باي.